وين كنت وين صرت؟ قبل سنتين كنت أشتغل كاشير بأحد فروع برضا علوان، وقبلها كنت أشتغل مترجمة للغة التركية. حاليا أنا منسقة قسم المشتريات. قبل لا أشتغل منسقة مكتب الرئيس التنفيذي، درست هندسة مواد، ووراها اشتغلت بمجال عمليات التوصيل، وراها اشتغلت ك account manager فريق التسويق، وهسه أنا هنا. بديت موظف مطبخ، بعدين صرت موظف تقديم طلبات، وراها صرت بارستا، وراها صرت مسؤول shift، وراها صرت مدير بعدة فروع، واليوم أني مدير تشغيل فروع الوكلاء. في البداية كنت موظف خدمات، بعد فترة تأهلت انه اكون اني waiter، بعدها انا تأهلت انه اكون bartender، بعد فترة تأهلت انه انا اكون مدرب برضا علوان، الحمد لله والشكر وصلت انه مشرف مدربين، والطموح الاعلى مدير قسم تدريب. بدايتي كنت على ال push، بعدين طلبات، بعدين صرت بارستا، بعدين صرت كابتن. شلون أقدر أوصف رحلتي؟ رحلتي هي رحلة سعي مستمرة. رحلتي، أنا دائما أؤمن مقولة enjoy the process، فهدفي أنه أستمتع بكل مرحلة توصلني الهدف النهائي. بديت رحلتي من الصفر وكلش استمتعت بهذه الرحلة، وأنا كلش سعيد وفخور بالشيء اللي وصلت له. الرحلة ما كانت سهلة، من ال waiter للخدمات لل bartender للمدرب، لكن كانت كل رحلة مشوقة وتخليني أني أقدم أكثر حتى أوصل لها ويكون لها طعم أكثر مما تجيني سهلة. رحلتي كانت صعبة بس هي حلوة، تعلمت بيها هواية، إن شاء الله أكثر.